السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه. غنقدم معكم شوية ديال غندير شوية ديال الشباكيه. هنايا عندي كيلو ديال الدقيق مغربل، هنايا عندي كاس ديال اللوز وكاس ديال الجنجلان، معلقه ديال القرفه والمسكه الحرة طحنتها مع السكر. عندي هنا قبضه ديال الملح وعندي النافع معلق، وعندي حبة حلاوة هي معلق، وهنايا عندي كاس ديال الزبدة ما عامرش. هنايا غندير النواشف كلشي مع بعضياتهم. هنايا غندير معلق كبيرة ديال النافع ونزيد معلق ديال حبة حلاوة وغنسوس جنجلان مع طحنته مزيان، طحنوه مزيان، ونزيد كاس ديال اللوز القرفه والمسكه الحرة مع طحنتها مع اللوز، وهنايا كاس مع مرج ديال الزبدة. بسم الله. هي غنبسبسها نبسبسها دابا نخليها حتى لغدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنزيد كاس مع مرش ديال الزيت، كاس مع مرش ديال الزيت، الزيت النباتية. دابا غادي نبسبسها ونرجع معكم ان شاء الله يا رب. ها هي مني بسبستها بحال كيكويح. انا دجا حكيتها في هاد الحكاكه، دوزتها كاملة في هاد الحكاكه باش ما يبقاش هذاك اللوز والجنجلان. دابا غندير لها السلوفان ونخليها ليلة كاملة تبات حتى الصباح ان شاء الله، ونخلطها معكم يا رب. نشارك معكم وصافر تبارك الله، كلشي كيعرف كلشي ما شاء الله. واللي بغى يطحنها في ال Moulinex يطحنها ويخلطها في نفس النهار. انا راه درت، ما قلتش لكم، درت قبيصه ديال الملح، ضروري ديال شوية ديال الملح درتو. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مني بسبست الشباكيه ديال الدقيق. هنايا عندي الخل حساب شي جوج معالق كبار ديال الخل، وعندي المزهر. هنايا عندي ضامة البن، ضامة الزعفران، وعندي غادي ندير اصفر البيضة والخميره. وتابعوا معايا حتى الاخر. بسم الله. نديرو في الكاسرونه يسخن. غندير كاس ديال الخل ديال المزهر، بحال غندير كاس وغنزيد واحد شوية، نخليه هكايا، غنردو يسخن ونرجع معاكم. سمحوا لي كنصاب راسي كنتصور. هنايا درت صفر البيضة والخميره، وغندير شوية نحك شوية الكوزه، مني درت وسميكتو غادي نكب مزهر والخل، ضامة الزعفران، ما تبينيش لي وجهي. عرفتي كنتي باغا تزيدي مسطيه. انا جاية ميمتي. هاكويا كنديرو بالمدلاك هنايا، يلا كنشدو. الماكينة هاهي كملناها في التشبيكه. خرجت بحال 3 البلاطوات وهادشي اللي فوق هاد الطابله. بعد غنبداو نقليو ان شاء الله يا ربي. هاهي ملي كملناها انا درتها في الصوبيره، كنتمنى تعجبكم. هي درت هذه، درت ليها اللي درتها في الصوبيره، درت ليها جنجلان، وهذه اللي باقا في الشبكة باقا.